Hello guys، مين صار جاهز هون؟ لولو. ماما عم تتمكيا. ماما بعد وقت، بعد وقت. وحمود عم بكي. شوف محلى، شوف محلى كيف الزونا معنا هون. مرحبا، ان شاء الله عيد مبارك حبايب. انا جاهزة عالضي غير على فكرة. طيب بدي اقول لكم انه الاجواء هيك بلشت تصير حلوة، بلشت العيلة توصل وانا مضغوطة. هاي عشان اكون معكم كثير صريحة، مضغوطة والبكوة هون. طيب فبعرف شو يصيبني اليوم، بس ان شاء الله خير. خلص على خير ان شاء الله، تمرق هيك سلسة. وبس حمودي من الصبح مش مرتاح، مش مرتاح، وانا عم بحس انه هيك هو حاسس في vibe هيك تاع اشياء اللي هي بتخوف. ان شاء الله خير. في هون ديواني، في غاد ديواني، في هناك ديواني، في هون تحضير الاكل. الحبايب كلهم هون في انتظار المطهر. هيسول. مرحبا، شو الاخبار؟ كيفكم؟ علوش طيب تعبان مريض. ايه؟ وين في سكاملات؟ سكاملات لايه؟ على خالد بطل. سؤال صعب، بس بدبروا لخالد. مين سكاملات؟ هزورة، اهلا وسهلا. ننوش قولي شو بتصرف، شو بتصرفوا؟ كيف كانت ايطالي؟ نار وشرار، جنة جنة جنة. كانت ايطاليا هزورة. الشغل قايم قاعد هون. دانا عفوفة، اهلا وسهلا. ام الهود مضغوطة متنفخ، تصورونيش. الام، الام، قلب الام يا جماعة. وبرا شو عندنا برا؟ وعندنا هون وحش المشاوي من بعدي طبعا. تعليمك تعليمك. طيب يلا تمام، هن الشيف 10 دقايق بوصل المطهر، وان شاء الله دعواتك. استعجل؟ لا لا عادي على مهلك. يلا bye bye. معنوياتك منيحة سيدنا المطهر؟ لا بس محاها علي. صليت على النبي، صلوا على سيدنا محمد. بدي اشرح بس شوية اشياء. اول شيء ننوي في الطهور مرضاة الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى قال لسيدنا ابراهيم اذبح ابنك. تخيلوا، سامحونا على الكلمة، لو نحكي لكم تجيبوا السكين تذبح لكم الولد. الله سبحانه وتعالى ما ابتلانا الابتلاء، قالنا طهروا اولادكم لمصلحتهم لنظافتهم. فاذا نزل دم يا رب ارضى، واذا الولد توجع يا رب ارضى. احنا واولادنا ومصارينا كلنا لك يا رب. بسم الله. مبارك، خلصنا. وين اللي بعيط؟ فريد شوقي. بعيطش. كتبت في الاعلان طهور بدون الم بدون دم، قالت لي مرتي شيخ وخراف نحكي كويس. حجي، شو بتحب تقولي لمحمد؟ الله يخليلك اياه، بيربى بعزك حبيبتي. وبعز امه ويوفقكم، وتكون حنون على اهلك، وفي مكان هو يطلع شاب قبضاي مثلك. حبيبتي. انا بطلب لك هذا الطلب، يستر تربي بنتك بحياتك. حبيبتي. الله يوفقكم وتكتروا اكثر، بنبسط انا بالعز وذات البال، وتكونوا مبسوطين وتحترمكم اهلكم وتحافظوا على اهلكم وحافظوا على حالكم، ديروا بالكم على حالكم. حبيبتي حجي. ويستن بحياتك وبعزك. ابوي. ابوي، شو بتحب تحكي؟ طهور مبارك ان شاء الله يابا، الله يخلي لك اياه حبيبي. ويربى بعزك ودلالك انت وهنادي ان شاء الله. حبيبي. ويطعمكم الخلف الصالح وظل من شريفكم بيت صالح. حياتك ان شاء الله باذن الله تعالى يا رب. الله يوفقه يابا. سلم فمك. ويرزقك ويعطيك. شو بتحب تقولي لمحمد؟ الله يخليلكم اياه عمتي حبيبتي، تربى بعزكم يا رب. حبيبتي؟ عمتي حبيبي. عيد. شو بدك بالضبط؟ خذها نظيف. خلص انا خليه. نظيف حبيبتي. يلا. الله معلي، يعطيك العافية. حبيبي يا امي، ابعد الكاميرا عني شوي. شو بتحب تقول لمحمد؟ حبيب قلبي يما، مشيته ألف ألف مبروك طهور، الله يحمي لك إياه ويخلي لك إياه وتشوفه أحلى شاب إن شاء الله يا رب. هولي لولش خلي إياكم يا رب. هولي لولش حبيبي، هي ما عادتاش ما عادتاش. يلا دورك. أحلى ستات بالعالم. أحلى ستات انتوا طبعا، خلينا إياك. تفضلي. الله يخليكم. أيوه وبعدين طيب أم محمد. ألو شو أنا لابني إن شاء الله هيك بشوفه أنجح ولد بالحياة، وشكلي تعلقت فيه كثير over حتى أكثر من اللازم، زي ما هي متعلقة فيه. طهور مبارك حبيبي حمودة. الزونة حبيبي بنرجع لعفو. طهور مبارك ان شاء الله حبايبي، يخليكم محمد وان شاء الله بيحمل اسمه وتشوفوه احسن شاب بالدنيا ويخلي لكم اياه يتربى بعزكم يا رب. حبايب قلبي. عفو بنرجع لك دورك. حبيبي عمتي الله يخلي لكم اياه يا رب ويحفظه ويحميه هو لي الغالي. يلا يلا صار لي ساعة برجع. لا كملي كملي يلا نكمل، مش رح ارجع بعد. كملي كملي خلي لي اياه. مش رح اعيده. ويخلي لكم اياه هو لي يا حبيبة قلبي ليلوش، ويتربى بالعز والدلال ونشوفه انجح انسان هو واخته. ويهنيكوا عمتي حبايبي. حبايب قلبي حبايبي حبايبي. هزورة تحب تقول لمحمد؟ ان شاء الله يا رب طهور مبارك، وان شاء الله يا رب تكبر وتصير احلى شاب واحلى عريس، وبشوفك انجح انجح شاب بالدنيا. حبايب قلبي حبيبة قلبي. وانت دورك وراها. ان شاء الله طهور مبارك حبيبي، الله يسلمك، ونشوفه انجح شاب بالعالم ويكون يشبه عمه. عمه؟ علوش. ننوش شو بتحب تقول علوش؟ بقول لكم طهور مبارك، الله يتربى بعزكم ان شاء الله ودلالكم، وتشوفوه اكبر واحلى شاب بالعالم. وهذا ابن خالو. ابن خالو. انا شو بقول له لحمودي؟ ابن عمتو. ابن عمتو. ها ابن عمتو لحمودي. حبيبة قلبي يا غالي. والامير شو بتحب تقول لمحمد؟ محمد انا هو حفيدي. ايوه. شو بدي اقول لمحمد حفيدي الغالي؟ اول شيء يا محمد يا حبيبي، الك فخر كبير انك انت حامل اسم صاحب الثقلين، خير اسم في الوجود النبي محمد، فهذا يعني كونك حامل الاسم هذا فخر كبير لك. طبعا فخرك الثاني انه هذا اسم سيدك الثاني، وهذا كمان شرف كبير لك. فبتمنى لك يا حبيبي يا عيوني انه اليوم اللي توعى في الدنيا وتشوف الفيديو هذا وتقول انا فخور فيك يا سيدي، زي ما انا بدي اكون فخور فيك يا جدي. فاجمح يا ولدي في سهر الحياة الرحيب، وان شاء الله بتكون الحياة قدامك مفتوحة الابواب على مصراعيها، وبتكون موفق في جميع مناحي الحياة. أحبك يا جدي الآن وغدا ومدى العمر ما دام الهواء يستقبل ويودع صدري. حبيبي حبيبي فعلا، سلم فمك حبيبي. ابو نسيب تعبان ابو نسيب. شو بتقول يا محمد؟ ألف مبروك، يربى بعزكم دلالكم يا رب، وتشوفوه أحلى عريس. أنت عم بتموت خليك. شوي شوي، إنه للسبت، للسبت الجاي. على سلامة حبيبي أبو نسيب. تسلم. طهور مبارك حبيب قلبي محمد، و شو كمان بقوله؟ طهور مبارك حبيب قلبي محمد، وبحبك. هو بحبكم. شو بتحبي تقولي لمحمد قبل المكنسة؟ بحبك كثير كثير. شو العيلة؟ وبس والله. طهور مبارك، طهور مبارك، طهور مبارك وموفق ان شاء الله. مين بحكي؟ كلياتكم تمنيتوا لمحمد الا انا، العمر كله ان شاء الله حبيبي. مش عيد ميلادك بس ان شاء الله اشوفك احلى عريس، عريس واحلى شاب بيكبر قدام عيوني ان شاء الله. بس يجي الوقت تكبر تشوف الفيديو تعرف قديش احنا بنحبك، وقد ما بنعمل لك بيضل قليل، لانه كل ام واب لازم يعملوا هيك لاولادهن اذا كان في مقدورهم طبعا. والله يحمي ويخلي الاطفال جميعا في كل بلاد، والله يخلي الاباء والامهات. ديروا بالكم على اولادكم، والحمد لله على كل شيء. هنود، الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. ما حضرتش الطهور لا طبعا ما كنتش بقدر احضر. انا بالاول حضرته. وعلي وعبد صديقنا بقول لي هنادي انت كنت خايفة جوا وعلي كان خايف هون، يعني هو بيعرفنا هالقد منيح لدرجة انه عرف يفهم انه علي كان ميت رعب. كنت خايف بتعرف شيء مش هوين، بس الحمد لله مرقت على خير وجبنا ناس متكتكين الحمد لله. وبس هيك كان يوم مؤثر جدا ومرق على خير الحمد لله. ربي يخلي الولاد جميعا في كل العالم. هاي هدية ستي يا جماعة، إسا عطتني إياها، مرة عطتني بنت وإسا عطتني ولد، وإسا مع بعض بصيروا بنت وولد. وين البنت؟ لسه الولد لسه مشيولي غير بكره بعد في ولد. ليه؟ بتوعيها. لا بضوعش شيء. وين البنت؟ غير بالجو. okay وخلص ثقلنا عليكم. بتمنى تكون الفيديو خفيف لطيف حبيتوه. ادعوا لحمودي في التوفيق ولليا طبعا، نش ننكر ليا حبيبة قلبي بكرنا الغالي، وبنحبكم كثير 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 كثير. بنشوفكم بالفيديو الجاي. Goodbye everybody, bye.